بسم الله. السلام عليكم متابعين الصفحة. جبنا السلعة كما قلنا لكم ووعدناكم. هاي وصلت الله يبارك. طبع طبع هذيك اسمع اغلقها اغلقها. هاي والله صح ما يخرجوش ما يخرجوش. شنو يسرقوه؟ شنو والله غادي ياخذوه. مرحبا بكم خاوتنا. انا جبنا سلعة في الخشان هذه. سلعة ما شاء الله. قدام من 7 حتى ل 82. هادو اللي صحابنا اللي سحقوا les prix. انا قلنا لهم ال prix تبدا من 7 حتى 82. سلعة ما شاء الله درك نبداو نهبطو فيها. بلاصتنا هاي ديك هاي بلاصتنا. هاولي في l'arrêt تاع الترامواي. الباطيمة هذيك على لاصتي في رماتها. هاي الصباح هاوليك l'arrêt. انا en face la brigade. هاو المال ما شاء الله. هذا في الخشين الله يبارك. يمشي يمشي اللور يمشي normal يمشي يمشي. انا دخلتك مليها تمشي normal عادي. جبتو على الشاطئ. les mouchoirs دوك نجيبهم انا في الجنان. في الجنان فوقه. في الجنان هاي لك سلعة ما شاء الله. بسم الله. شد الحساب. هالك ربي يبارك. دوك يروح دوك يشوفها بلا قلة. ماشي هايدا. علاه علاه. لا لا عبد الحق روح من اللور بدا ضرب لهم دوك يجوا ومن بعد نخطف انا دوك نخطف بالواحد. روح نشاد ثلاثة نشاد. حطوا هذا فيه روح كل خليه يجي. واسمه هذا؟ سيفو. يا خليفو روح ليه من خليه من جنب. لا وطق ليه روح طق ليه. اقعد اقعد. وين عليك السلام ما شاء الله. عليك يا سيف شوف. عليك ربي يبارك. هاي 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 روح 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 عند خاطر. هاي راح اضربه برك من العصايه هبط. عليك السلام. بالواحد بالواحد هاي هاي القصه. هاي هاي لا تبع هاي القصه. ايوه ايوه طاح تليفون هذا. هيا هيا ماشي مجنون جبدو منا يصوت دوك يصوت. هيا هيا.